والشيخ ابن تيمية في الجزء الرابع صفحة 245 من منهاج السنة أشار إلى ذلك، وكذلك في منهاج السنة النبوية اللي هي الطبعة المشهورة وهي الدكتور محمد رشاد سالم اللي فيه 9 أجزاء، هناك في صفحة 460 من هذا الكتاب بشكل واضح وصريح يشير إلى هذه النقطة. أنا بودي أن المشاهد الكريم تأييدا لما سبق، وأيضا فهؤلاء من يعني الشيعة أتباع مدرسة أهل البيت، فهؤلاء ينقلون عن علي وفاطمة من الجزع والحزن على فوت مال فدك وغيرها من الميراث. إذن كانوا يجزعون ويحزنون لأجل ماذا؟ لأجل فدك، نعم. ما يقتضي أن صاحبه إنما يحزن على فوت الدنيا. إذن هؤلاء إنما كانوا يحزنون لأن الدنيا ماذا؟ فاتتهم. وقد قال تعالى: لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. نعم. فقد دعا الناس إلى لا يأسوا على ما فاتهم من الدنيا، ومعلوم أن الحزن على الدنيا أولى بأن ينهى عنه من الحزن على ماذا؟ عن الدين، لأنه هو يعتقد بأنه ما ذكر لا تحزن إن الله معنا بالنسبة للخليفة الأول كان حزنه لأجل ماذا؟ لأجل الدين. ولكن علي وفاطمة اللذان هما من أهل البيت الذين طهرهم الله، ومن أهل البيت الذين لا يفارقون القرآن، نعم. ومن العشرة المبشرة في الجنة، هؤلاء ماذا كان حزنهم؟ كان حزنهم للدنيا. هذا هو المورد الأول، وأنا أتصور بأنه هذا المورد واضح جدا أنه يشير لا إلى مدح بل يشير إلى ماذا؟ يشير إلى ذم وقدح. هذا هو المورد الأول. المورد الثاني تشبيهه فعل فاطمة سلام الله عليها بماذا؟ بفعل المنافقين. وهذا ما أشرنا إليه بشكل واضح وصريح في المجلد الرابع من منهاج السنة. أيضا لابد المشاهد يرى في المجلد الرابع من منهاج السنة لابن تيمية الجزء الرابع صفحة 246 واضح العبارة، يقول: أوليس الله قد ذم المنافقين. هذه العبارات قرأناها في الحلقة السابقة فلا نحتاج بعد إعادة. يقول: فذمهم بذلك، فمن مدح فاطمة بما فيه شبه من هؤلاء، يعني من المنافقين، ألا يكون قادحا فيها في فاطمة. إذن يشبه فعل فاطمة هذه الصحابية الجليلة الأقل التقادير، هذا هي بضعة المصطفى، ولم يرد في القرآن في نص صحيح عندكم، فضلا عندنا نحن لا توجد عندنا مثل هذه النصوص، لم يرد في نص صحيح عندكم أنها توجد سيدة لنساء أهل الجنة أجمعين إلا ماذا؟ فاطمة. إلا فاطمة. نعم، ورد في عائشة أم المؤمنين حديث أنه فضلها على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام، هذا ورد، أما لم يرد أنها، وهذه مزية دنيوية. المهم هسه الآن الله يعلم لست بصدد واقعا البحث في تلك الأحاديث، لعله وقته المناسب سيأتي ونبحث في تلك الأحاديث. هذا مضافا إلى أنها سيدة نساء أهل الجنة من الأحاديث المتفق عليها بين المسلمين جميعا، يعني بين مدرسة الصحابة وبين الاتجاه الأموي وبين مدرسة أهل البيت. ونحن قلنا مرارا أن الروايات إنما تكون حجة بيننا وبينكم إذا كانت ماذا؟ متفق عليها بين جميع علماء المسلمين. أما أنتم تنقلون رواية تختصون بها فليست حجة علينا. نحن ننقل رواية ومختصة بنا ليست حجة ماذا؟ عليكم. إذا لا يقول لنا قائل أنه وردت هناك روايات كثيرة في نساء بعض المؤمنين في صحيح البخاري أو مسلم، هذه لا قيمة لها
السماء بالنسبة إلينا. الروايات التي هي متفقة بين علماء المسلمين حتى ينطبق عليها ضابط أن أمتي لا تجتمع على ضلالة، لا تجتمع على خطأ، عند ذلك هذه الروايات تكون مصداقا من تلك الروايات. إذن هو يشبه فعل فاطمة بفعل من؟ بفعل المنافقين. وأنا أتصور بل أجزم وأصر على هذا، لو خرج أحد على فضائية من الفضائيات المنتسبة لأهل البيت أو لغير أهل البيت وشبه فعل أحد من الصحابة، يعني شبه فعل من؟ فعل معاوية بالمنافقين، لقالوا أنه قامت الدنيا ولا ماذا؟ سب الصحابة سب الصحابي. بل ما أدري هذا من حسن توفيقهم لو من سوء توفيقهم. الآن بعد أبو سفيان صار صحابي ماذا؟ صحابي جليل، حسن إسلامه. بل لا أعلم لعله رأوا في الرؤى أن أبا سفيان حسن ماذا؟ إسلامه وصار جليلا. طوبى لكم وحسن مآب بمثل هؤلاء الذين تعتقدون بهم. هذا لكم واقعا، هذا لكم. نحن لو صدر الآن يقولون أنه لو هذا الكلام الآن يقينا غدا يقولون أنه سب ماذا؟ الصحابة. سب الصحابي الجليل أبو سفيان معاوية، مع أنه أنا لم أقل فيه شيئا. هو ده يقول بأنه لو شبهت فعل أبي سفيان بفعل المنافقين، فعل معاوية بفعل المنافقين، فعل الزبير بفعل المنافقين، لقلتم سب ماذا؟ الصحابة. ولكن من تصل النوبة إلى الشيخ ابن تيمية ويشبه فعل سيدة نساء أهل الجنة ويشبه فعل سيدة نساء المؤمنين وسيدة نساء هذه الأمة، هذه نصوص صريحة وصحيحة في صحيح البخاري وغيره، وسيدة نساء العالمين وسيدة نساء هذه الأمة وسيدة نساء أهل الجنة، وهي التي لا تفارق القرآن ولا يفارقها القرآن، وهي التي من العترة الذين أهل البيت الذين طهرهم، يشبه فعله. فإذا قلنا فعل ذلك ابن تيمية يقول لا، ليس مقصوده ماذا؟ أن يسب، وليس هذا قدحا ماذا؟ وتلك أمة قد خلت. هذا يعتذر له على أي نحو. هذا هو المورد الثاني. المورد الثالث الذي أشرنا إليه، قالوا أن عدم تكلم فاطمة مع أي شخص كان، الآن مو حديثنا سواء كان مع الخليفة الأول أو غيره، الآن مو حديثنا مع من، أن عدم تكلم فاطمة وهجران فاطمة إلى أن فارقت هذه الدنيا هذا قدح لفاطمة، لا أنه مدح ماذا؟ مدح لفاطمة. هذا بتعبير بعض جهلتهم قال هذا من سوء توفيق فاطمة أنها لا تخاطب، حرمت نفسها من هذه النعمة الكبيرة، من كذا وكذا. هذا المورد الثالث اللي أشرنا إليه، قلنا في الجزء الرابع صفحة 243. المورد الرابع أن دفنها ليلا لإظهار عدم رضاها عن الوضع الموجود، هذا يعد ذنبا تستحق عليه ماذا؟ عقابا، ولكنه الله يغفر لها. وأنا لا أعلم أن الشيخ ابن تيمية من أين علم أن هذا من الذنب ماذا؟ المغفور. من الذنب المغفور. هذا المعنى في شكل صريح قال وهذا وكذلك ما ذكره من إيصائها أن تدفن ليلا ولا يصلي عليها أحد منهم. لو صح هذا، بودي أن العبارة تخرج هنا وهذا لو صح لكان بالذنب المغفور أولى منه بالسعي ماذا؟ المشكور. يعني يقول بأنه أذنبت عندما أوصت سيدة نساء العالمين بأن لا يصلي عليها فلان أو فلان. هذه هي الموارد الأربعة التي وقفنا عندها في الحلقة السابقة. إذن علي وفاطمة من طلاب الدنيا، تشبيه فعل فاطمة بفعل المنافقين، عدم تكلمها هو قدح لا مدح، وأن دفنها ليلا هو ذنب ماذا؟ لا مدح لها.